السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم يا شباب؟ عاملين ايه؟ المحاضرة اللي فاتت كانت introduction عن database systems. اتكلمنا فيها عن الفايل systems، ايه العيوب بتاعتها، ايه اللي ادى بينا ان احنا نحتاج ل database systems. مكونات ال database systems اللي هي ال database زائد ال DBMS، وكل واحد معناه ايه. بعد كده انتقلنا عن عيوب ان يبقى عندنا database system، ازاي هو مكلف ومحتاج experts في الشركة بتاعتي عشان اقدر امنتين النظام ده، وازاي ان الكوست بتاعه بيبقى عالي. بعد كده اتكلمنا عن يعني ايه سكيما، ايه الديفرنت سكيماز اللي موجودة عندنا، وايه اللايرز المختلفة اللي موجودة فيها. وكمان اتكلمنا عن مكونات الدي بي ام اس. واتكلمنا عن المابينج، ازاي نعمل مابينج ما بين اللايرز المختلفة من السكيما اللي هي الانترنال وال والكونسبشوال والاكسترنال. وفي الآخر اتكلمنا عن ال environments المختلفة اللي ممكن نعمل فيها database systems. تمام. ده كده بالنسبة للمحاضرة اللي فاتت. إن شاء الله النهاردة هنتكلم عن ال entity relationship diagram، وده اللي هو يعتبر أول جزء عملي في ال database كورس يعني. تمام. ده اللي هو بيعبر عن ال conceptual schema بالمناسبة. هو الشكل اللي انتوا هتشوفوه ده يعتبر هو ال conceptual schema. ان شاء الله كل التعريفات اللي موجودة في المحاضرة النهاردة هتكون مبسطة قدر الامكان، بحيث لو اي حد ما عندوش خلفية في الكمبيوتر ساينس او التكنولوجيا عموما يبقى قادر يستوعب الموضوع ده. التعريفات هتبقى موجهة انها تحط لك صورة ذهنية في دماغك عن اللي المفروض تكون عليه الحاجات دي في الحقيقة. فبإذن الله يعني يكون الموضوع بسيط وتقدروا تستوعبوه، او اي حد جديد على المجال كله يقدر يستوعبه. ركزوا معايا وإن شاء الله تستفادوا يعني. تعالوا نشوفوا النهاردة هنتكلم في إيه هي التوبكس اللي هنعدي عليها. أول حاجة هناخد تعريف ال ERD اللي هو ال Entity Relationship Diagram. بعد كده هنتكلم عن ال Components الموجودة جواه، واللي هما حجر الأساس اللي بتبني بيه ال ERD اللي هو ال Entity، وتاني حاجة اللي هي ال Relationships. آه، تالت حاجة هنشوف ال Steps اللي احنا محتاجين نمشي عليها عشان نعمل آه، ERD من الصفر in effective way يعني. وفي الآخر هناخد example نطبق فيه الخطوات دي. تعالوا نبدأ كده بسم الله. أول حاجة entity relationship diagram. كلمة diagram اللي ما يعرفش معناها، هي عبارة عن رسمة. كلمة diagram يعني رسمة أو جراف. تمام. حاجة زي اللي موجودة على اليمين كده، بيبقى اسمها فيها وصلات معينة وبعض الكلام اللي بيعبر عن كيانات معينة. طيب تعالوا بقى نشوف التعريف. تمام. التعريف بيقول a diagram representing the business requirements for the database system by showing relevant entities and the relationships between them. طب الدياجرام بقى اللي عندنا ده بيعمل ايه؟ هو بيعبر عن البيزنس ريكويرمنتس، الحاجات اللي محتاجها البيزنس اونر تتحط في الداتابيس سيستم بتاعه عشان تعبر عن البيزنس بتاعه. تمام. وده بيحصل ازاي؟ من خلال ان احنا بنحطه بعض الكيانات. تمام. واللي هنعرف معناها ايه بعد شوية. entities يعني كيانات، والريليشن شيبس ما بين الكيانات دي. طب حاجة زي ايه؟ زي مثلا ده كده يعتبر كيان اسمه الستودنت، ليه بعض الاتريبيوتس. والستودنت ده بيرتبط مع الادميشن او اللي هو التقديم بحاجة اسمها تيك ايه ادميشن، او اللي هو قبول يعني. تمام. برضه ممكن نعمله وصلة ما بينه وما بين الكورسز بان هو study او كده، وهنفهم كل ده معناه ايه كمان شوية. بس هو حتى الآن هو جراف بيعبر عن البيزنس ريكويرمنتس في هيئة entities و relationships. تعالوا بقى نعرف يعني ايه entity. الصفحة اللي بعدها. entity بكل بساطة معناها جدول في الداتابيس بتاعتك. ده أبسط حاجة. أول ما يجي قدامك كلمة entity تخيل إن ده تيبل في الداتابيس بتاعتي. student table ده entity، الemployee table ده entity، الكورسز ده entity، وهكذا. الانتيتي بتعبر عن اي حاجه احنا محتاجين نحط لها جدول في الداتابيز، زي ان مثلا مش لازم تكون حاجه عاقل يعني، مش لازم يكون موظف او طالب. ممكن يكون حيوانات، ممكن تكون كارز عربيات جمال، ممكن تكون برودكتس منتجات عموما، البان، مخبوزات، اي حاجه، ادوات الكترونيه. فالانتيتي دي كل الموضوع ان هو حاجه بنخزن عنها بيانات في جدول. تمام. فبالنسبة مثلا لجدول الموظفين اللي هنا عندنا، اللي احنا خدنا بيه المثال بتاع الفايل سيستمز في المحاضرة الأخيرة. آه،
ده مثلا يعتبر entity. تمام، فتعال نشوف التعريف بقى بتاعها ايه. any object that business owner interested in saving data about this object should have some attributes and relationships with other objects. ايه بقى معنى الكلام ده؟ ان هي اي شيء الاونر بيهتم انه يسيف داتا عن الشيء ده. تمام، الاونر بتاعي مهتم ان هو يسيف داتا عن الستودنتس، الاونر مهتم انه يسيف داتا عن الامبلويز، لان انا ممكن اعمل اوبجكتس لا نهائيه. لا، انا بختار بس الحاجات اللي الاونر مهتم ان هو يسيف داتا عنها. تمام. آه فالمواصفات بقى بتاعت الانتيتي دي ان هي بيبقى عندها شويه اتريبيوتس، صفات يعني خاصه بيها، وبيكون عندها relationships مع الجداول التانية او الانتيتيز التانية. تمام. ايه بقى مثلا الاتريبيوت ده؟ صفة، يعني صفة من صفات الموظف، ان هو بيبقى عنده ايه؟ بيبقى عنده اسم، بيبقى عنده joining date، التاريخ اللي اتقبل فيه في الشركة، بيبقى عنده ايميل ادرس. فمثلا الايميل ادرس ده حاجة خاصة بالموظف، دي صفة من صفات الموظف، بتبقى موحدة على كل الموظفين التانيين. تمام. ده بالنسبة لكلمة attribute. طيب، بالنسبة للجدول على كله على بعضه ده بنسميه entity. طب لو انا خدت رو واحد من الجدول ده بيبقى اسمه instance او عينة او مثال من الجدول الكبير ده بكل بساطة. ف entities have instances they are representing one row or a record of data in a table. تمام، يعني هي بكل بساطة بتعبر عن one row او ريكورد واحد من الداتا الموجودة عندي في التيبل. تمام. يبقى تاني مرة أخيرة، entity معناها table في attributes اللي هي بتبقى بتتفسر بكولومز، ال الروز بقى اللي هي بتخزن فيها أو المكون للانتيتي دي، اللي هي الروز أو السطور اللي بتبقى موجودة جوه دي اسمها instances. تمام. ده بكل بساطة يعني ايه entity، ويعني ايه attribute، ويعني ايه كمان instance. تعالوا بقى نشوفوا يعني ايه relationship، اللي هي العلاقات بقى. تمام. relationships هي الرابطة أو الوصلة اللي بتحصل ما بين entity والتانية. يعني بكل بساطة أنا لو عندي student، الستودنت ده عنده شوية attributes. تمام. فبيبقى مرتبط بانتيتي تانية زي مثلا الكوليدج أو الجامعة، بوصلة إن هو بيعمل إيه؟ بيدرس فيها، دي الوصلة بتاعته. فالعلاقة ما بين الستودنت والكوليدج ان هو ايه؟ بيدرس هناك. كذلك برضو الكورسز، كذلك التيتشرز مثلا بيقدموا بعض الكورسات، يبقى ايه؟ تيتشنج مثلا. الكلاسز ستادي ان برضو نفس الكلام، وهكذا. اي حاجة مثلا، لو احنا عندنا مكان بنأجر فيه عربيات، هنقوله ان الاونر او الدرايفر اونز، يمتلك كارز، يبقى انتيتي تاني فيها كارز وانتيتي فيها الاونر، وهكذا. تمام. يبقى لو جينا بقى للتعريف هيبقى هاو انت الريليشن شيب هي دي تعريفها: هاو entities connect between each other so that connection can be used when we need to get info from multiple entities. يعني لما احنا بنحتاج نجيب معلومة من تو entities في نفس الوقت، زي ان الطالب ده بيدرس الكورس ده. تمام، بنجيبها من خلال الريليشن شيبس اللي ما بين ايه؟ الجداول دي وبعضها. تمام. ده بالنسبة لإيه؟ للريليشن شيبس. ولسه قدام شوية هنعرف بالظبط ازاي بتتعمل، وايه بالظبط معنى كلمة يبقى في ريليشن شيب ما بين جدول والتاني. هنا وصلنا لحتة الستبس اللي احنا بنمشي عليها لما بنحتاج نعمل اي ار دي. في بعض الأسئلة اللي محتاج أسألها عشان أعمل اي ار دي كويس وما يبقاش ناسي فيه أي حاجة. أول حاجة هي لازم أسألها هي: أنا عندي entities ايه؟ what entities do we have؟ الانتيتيز اللي موجودة عندي، سواء كان طالب، كورس، مدرس اللي هو teacher، أو classes، وهكذا. what are their attributes؟ يعني ايه هي الاتريبيوتس الخاصة بكل entity من الانتيتيز دي؟ ايه الصفات بتاعتهم؟ what makes an instance unique؟ ايه اللي بيخلي
انستنس من الانستنسز اللي موجودة عندي. يعني مثلا انا عندي طالب، ايه اللي بيميز الطالب ده عن باقي الطلبة؟ يعني إيه اللي يخليني اعرف ان عبد الرحمن علي مش هو عبد الرحمن علي اللي متسجل في السطر العاشر؟ لازم يبقى في حاجة مميزة، زي مثلا لو هم طلبة لسه صغيرين هسجلهم بالفون نمبرز، الفون نمبر يونيك. او مثلا اني ادور على حاجة، لو هم طلبة كلية هدور على الناشونال اي دي، عشان كده برضو بيطلبوا مننا البطايق في كذا حاجة. تمام، في اي مؤسسة حكومية بيطلبوا البطايق عشان يخزنوا حاجة يونيك عنك، مميزة ليك انت وبس. تمام. اخر حاجة بنسأل عليها هي what relationships between them، يعني ارتباطات اللي هي relationships اللي احنا لسه متكلمين عنها، ايه الارتباطات ما بين الانتيتي دي والانتيتي دي وباقي الانتيتيز كمان. تمام. من خلال ان احنا نجاوب على الاربع اسئلة دي هنعمل اي ار دي بشكل كويس جدا. كده مش فاضل غير ان احنا نطبق على الاكزامبل في النص التاني من الفيديو ان شاء الله، وده اللي هيكون اكزامبل عن سكول. تمام، بشكل مبسط هنعدي فيه على كل حاجة احنا اتكلمنا عليها النهاردة وازاي بتتعمل. كده يا شباب احنا كنا واقفين عند اخر جزء واللي هو التطبيق العملي. دلوقتي هناخد مثال عن مدرسة. تمام، بيقول فيه ايه؟ طبعا اللي قدامنا ده بيبقى حاجة عاملة زي البيزنس ريكويرمنتس، او اللي هي الاوتبوت بتاع السيستم اناليست. بيبقى جايب لي كده البيزنس ريكويرمنتس في ايه، في بولت بوينتس او في نقط. بروح اشوف البيزنس ريكويرمنتس منها، وبطلع بقى انا الحاجات اللي انا محتاجها، اللي هي الاربع اسئلة اللي احنا ايه اتكلمنا عنهم من شوية. فتعالوا كده نشوف المثال ده بيقول ايه. In our school we have the next business needs so we can manage our data more effectively. يعني احنا محتاجين ان البيزنس نيدز الجايه دي تتحقق في الاي ار دي بتاعنا عشان نقدر ايه ندير البيانات بتاعتنا بشكل احسن يعني. فتعالوا كده نطلع اول نقطه عندنا، وهي ان احنا نطلع الانتيتيز او الجداول اللي احنا محتاجينها. تمام. فالبوليت بوينتس دي هنمشي فيها كده ونبتدي ايه نلقط الجداول اللي احنا محتاجين نسيبها. فاول حاجه we have students. We need to save for each student his name, address, date of birth, phone, and date of admission. بغض النظر عن ايه، عن الحاجات اللي هو عايز يسيبها. هو عنده ايه؟ عنده students، وعايز يسيب حاجات عن الستودنتس. احنا زي ما قلنا بتبقى حاجة البيزنس اونر مهتم ان هو يسيب داتا عنها، ليها صفات او attributes. ده بالظبط اللي حصل هنا. هي حاجة هو مهتم ان هو يسيف داتا عنها، والا ما كانش كلمني عنها. هو بيقول انا عندي ستودنتس، انا استفدت ايه؟ انت عايز تسيف حاجة عنها، وعندها شوية صفات اللي هي النيم والادرس والديت اوف بيرث وهكذا. يبقى اول حاجة عندنا هنا الستودنت. بعد كده بيقول لي we have courses we need to save for each course الاي دي والنيم والميجر. نفس الكلام. برضو we have teachers اهو، عايز اسيب الاي دي والنيم والفون والميجر اللي هو التخصص. ننزل تحت شوية we have classes each class have number. اول ما يقول لي كلاسز ويبتدي يوصف، اعرف على طول ان ايه، ان دي انتيتي. اول ما يبتدي يوصفها لك ويقول لك انا عايز اعرف عنها كذا وكذا، يبقى الجدول بتاعك اسمه كذا. students that have parents we need to save their first and last names. برضه بس هو ايه الصيغه مختلفه شويه، بس هو برضه نفس القصد. هو بيقول لك ايه، الستودنتس عندهم بيرنتس، البيرنتس دول عايزين نعرف الفيرست واللاست نيم بتاعهم. يبقى ايه؟ يبقى كده ده برضو البيرنتس دي في حد ذاتها انتيتي، لان هو البيرنتس وصفهم ان هم ليهم صفات معينه اهو. بعد كده ابتدى يوصف العلاقات بقى. each student المفروض يبقى عنده اي study in one class وكده. كده ابتدى يوصف العلاقات. فاحنا كده تقريبا طلعنا ايه، كل الانتيتيز اللي عندنا. واحنا بنقرا برضو ممكن نطلع انتيتيز تانية، بس حاليا ده اللي انا شايفه موجود في المثال ده. تمام. فاحنا عندنا 5 انتيتيز. هنبتدي بقى ايه، نشتغل عملي ونمثل الانتيتيز دي في حاجة أنا بفضل إن أنا أستخدمها. عندنا ARD بلس. ده أداة مجانية على الإنترنت، يعني بتعمل بيها ال ARD. بصراحة هايلة جدا، فيها كل شيء هتحتاجه عشان تعمل ARD محترم يعني. فأنا مثلا عايز أمثل دلوقتي الانتيتي بيبقى شكلها إيه في ال ARD؟ الانتيتي بتبقى مستطيل، مستطيل كده. تمام. هو ده اللي بيعبر عن الانتيتي، وكل جدول عندك في الداتابيز بتعبر عنها بمستطيل. ده في الاي ار دي. تمام. فلو جيت هنا حطيت انتيتي دي ايه، دي كده بالنسبه لايه الانتيتي اللي اسمها students مثلا. تمام. كده بالنسبه لي انا عملت انتيتي. طيب ايه الاتريبيوتس بقى اللي هي الخطوه رقم 2؟ الانتيتي دي اسمها students.
ايه الاتريبيوتس بقى بتاعت الستودنتس دي؟ هرجع تاني وابتدي اشوف. we need to save for each student. تمام. his name, address, date of birth, phone and date of admission. خمسة attributes عندك. نرجع ونبتدي نحط الاتريبيوت. طب لو انا بقى عايز اعمل اتريبيوت، الاتريبيوت بيتحط ازاي؟ يعني انا هحط مستطيل تاني كده هتلخبط، لا. الاتريبيوت بيتحط في هيئة اوفال كده، اللي هو شكل بيضاوي. تمام. عندي 5 اتريبيوتس اهم، هحطهم هنا. مهم. كده انا حطيت ال5 اتريبيوتس بتاعتي من غير ما اسميهم. هبتدي بقى اسمي. تعالوا نقوله في نيم. تمام. ادرس وفون وديت اوف بيرث واخر حاجة عندي كانت الديت اوف ادميشن، اللي هو تاريخ القبول. بس كده. وهبتدي بقى ايه؟ اوصل. بس هل بس كده؟ خلاص كده انا عملت الاتريبيوتس اللي عندي وخلاص كده. بعمل كونكت كده ما بينهم وما بين الانتيتي، وهو ده كده مطلع؟ لا طبعا. كل اتريبيوت بيبقى ليه طريقة معينة بيتخزن بيها، فمحتاجين نعرف الاتريبيوت اللي فيها ميزة عن التانيين. زي ايه مثلا؟ زي الفون. الفون ده، هل انا بيبقى عندي فون بس؟ يعني هل انا بيبقى عندي فون نمبر واحد بس؟ لا. بيبقى عندي ساعات 3 أو 4 أو 2 على الأقل. تمام. فون نمبرز عشان يقدروا لو ما لقوش ده شغال يلاقوا التاني. فدي بيبقى حاجة اسمها مالتي فاليد اتريبيوت. هنلاقيها على اليمين اهي. احنا هنروح معلمين كده على الفون وهنروح مختارين مالتي فاليد. طب ده بيتخزن بقى ازاي؟ بيبقى شكله عامل ازاي؟ لما ندوسه هنا هنعرف. بيبقى عبارة عن دايرتين فوق بعض. تو اوفال شيبس فوق بعض، شايفين كده؟ حط ايه دايرة وفوقها دايرة. تمام. ده معناه ان ده مالتي فاليد اتريبيوت. يبقى المالتي فاليد اتريبيوت بيبقى الاتريبيوت اللي ممكن يبقى موجود له اكتر من قيمة عندي. يعني زي الفون نمبرز، لما يبقى واحد عنده اكتر من بيت فبيبقى عنده مثلا ايه، عنوانين او اكتر وهكذا. تمام. آه. ده كده بالنسبة للمالتي فاليد، الحاجة اللي هي بيكون لها اكتر من قيمة بتتخزن في ايه، تو اوفال شيبس فوق بعض. تمام. بعد كده عندي النيم. هل النيم ده برضو اتريبيوت عادي؟ لا، النيم مش اتريبيوت عادي. النيم ده بيبقى مكون من جزئين، فيرست نيم ولاست نيم. طب وده ساعتها بقى هنعمله ازاي؟ اهو موجود على اليمين اهو. ده بيبقى اسمه ايه؟ كومبوزيت اتريبيوت. اتريبيوت معقد، يعني لو ترجمناها بشكل حرفي. هو مش معقد، يعني هو بيتكون من اكتر من حاجه فسموه كومبوزيت او معقد. تمام. فبنروح دايسين كده. بيبقى الشكل بتاعه مختلف شويه، ان هو بيتحط ما بين قوسين، اسمه بيتحط ما بين قوسين لو اخدتوا بالكم. النيم ايه؟ بيتحط ما بين قوسين. ساعتها بقى كده خلاص؟ لا. ايه بقى اللي هي الحاجات اللي خلته كومبوزيت؟ فين المكونات بتاعته؟ بيبقى تو اتريبيوتس او اكتر، هما اللي ايه كونوا. فبنروح مطلعين منه تو اتريبيوتس كده، بس بدل ما بنوصلهم بشكل مباشر زي ما عملنا مع الاتريبيوتس التانية، بنوصلهم بيه هو كده. اللي هما هيبقوا الفيرست نيم واللاست نيم. تمام. واللاست نيم. ده كده الكومبوزيت اتريبيوت. بيبقى اتريبيوت متكون من اكتر من اتريبيوت. تمام. اللي هو الواحد بيبقى عنده عمود للفيرست وعمود لللاست، ده بيبقى ضممهم على بعض وعاملهم في عمود واحد. فده كومبوزيت اتريبيوت. اتريبيوت مكون من اكتر من اتريبيوت، بيبقى شكله ما بين قوسين وطالع منه الاتريبيوتس ايه التانية. طيب. ايه تاني عندي من انواع الاتريبيوتس؟ لو بصينا كده هنلاقي ان في حاجة ممكن انا استغلها بشكل مختلف، اللي هي الديت اوف بيرث. انا مثلا عايز اعرف الولد ده عنده كام سنة او الطالب ده عنده كام سنة. ممكن اطلعها من فين؟ من الديت اوف بيرث. هطرح التاريخ بتاع السنة دي لتاريخ السنة اللي هو اتولد فيها، هيطلع لي عنده كام سنة. ساعتها بقى ده بيبقى اسمه derived attribute. بعمل له derivation من ايه؟ من attribute تاني. فساعتها بيتعمل ازاي بقى؟ بيبقى شكله عامل ازاي؟ تروح ضايف attribute عادي اهو، وتوصله عادي كده، وتسميه برضو مفيش مشكلة اهو. فانت هتقولي طب ايه المختلف؟ المختلف حاجة واحدة، بيبقى شكله كده اول ما هندوس هنا هيظهر اهو. بيبقى دايرة منقطة. شكله في الجراف بتاعي بيبقى دايرة منقطة، لما بعوز اعبر عنه بيبقى دايرة منقطة.
ده اي اتريبيوت انا بجيبه من اتريبيوت تاني. يعني بجيبه ازاي؟ يعني اطرح، ازود، انقص من اتريبيوت تاني واطلعه بس. هو ده بيبقى اسمه درايف، ده بيبقى شكله ايه؟ دايره منقطه. بصوا اخدتوا بالكم احنا ابتدينا نقرب من شكل ايه؟ ابتدينا خلاص نقرب من شكل الاي ار دي الكامل. تمام. كده احنا عملنا انتيتي واحده بالاتريبيوتس بتاعتها. انا هكمل الباقي عشان الفيديو ما يطولش. تمام. وهرجع لكم بالشكل الكامل، هكون كملت بقى ايه باقي الانتيتيز، وايه نرجع بقى عشان نكمل من ايه من الخطوه التالتة بقى. تمام يا شباب، انا كده يعتبر خلصت كل الانتيتيز والاتريبيوت اللي كانت متبقيه. واحنا كده في الخطوه الثالثه، واللي هي كانت بتقول what makes an instance unique. ايه اللي يفرق طالب عن باقي الطلبه المتخزنين عندنا؟ ايه اللي يفرق كورس عن باقي الكورسز؟ ايه اللي يخلي الانستنس ده يونيك؟ اول ما اسال السؤال ده اتوجه في ساعتها على الاتريبيوتس، ابص عليها. هل في اتريبيوت ما بيتكررش ما بين الانستنس وبعضها؟ تعال نشوف. النيم، اسمك ممكن يتكرر مع يمكن لحد الاسم السادس كمان، مش الفيرست واللاست بس. يمكن في ناس بتبقى اسمها شبه بعض لحد الاسم السادس او السابع. ما ينفعش. الادرس ممكن يبقى في نفس الشارع ونفس يمكن نفس الشقة كمان، لو انت مقدم الاتنين طلاب في نفس المدرسة وهم ساكنين في نفس البيت. الفون، الفون مالتي فاليد. تمام. ساعات ممكن يستخدم بس هو حاليا مالتي فاليد، فهيحيرنا لو جينا نستخدمه في كايدنتيفاير. ديت اوف بيرث، عادي ممكن اتنين يتولدوا في نفس اليوم ونفس الثانية كمان. الايدج نفس الكلام. ديت اوف ادميشن، طلبة بتقدم وبتتقبل في نفس اليوم. فمش هينفع ولا واحد من الاتريبيوتس دي. وكده مفيش غير حل واحد، ان المدرسة نفسها تعمل رقم تسلسلي للطلبة. تمام. يبقى كده هنزود اتريبيوت ونسميه اي دي. تمام. وده يبقى اسمه الرقم التسلسلي الخاص بالطالب. حتى لما تخش اي مكان مهم يقول لك فين الاي دي بتاعك. ليه بقى بيسأل على الاي دي؟ لان الاي دي هو اللي بيجيب له باقي الاتريبيوتس دي كلها. هو اللي من خلاله بيدور عليك وبيعرف اسمك ومكانك وعنوانك و. تمام. فلو عملت اي مشكلة في مكان بيبقى بيعرف يتعامل معاك على الاساس ده. طيب هل اضافتنا لليونيك ايدنتيفاير وتحديدنا ليه بس كاتريبيوت كده وخلاص هنحطه كاسم كده وخلاص؟ لا طبعا. لو حددنا يونيك ايدنتيفاير، تمام، بنبتدي نحط له علامه تميزه. طب لو انا بقى عايز اميزه هميزه بايه؟ بصوا كده على اليمين. الاتريبيوتس ليهم انواع، عرفنا منهم المالتي فاليد والكومبوزيت والدرايف. فاضل الايه؟ اليونيك. اليونيك ده لو دوسنا عليه بص هيتغير ازاي. بقى تحتيه خط. الخط ده معناه ان ده الاتريبيوت اللي انا بتعرف على انستنس من خلاله. ده الاتريبيوت اليونيك اللي هو غير قابل للتكرار. تعالوا ناخده بقى ايه باقي الانتيتيز عشان نفهم الموضوع اكتر. كورسز، لو حد فيكم خد كورسز اونلاين هيلاقي ان في بعض الكورسز ليها يونيك اي دي. زي مثلا مايكروسوفت بتسمي الكورسز بتاعتها زي دي بي 100، دي بي 200. الارقام دي هي ارقام تسلسليه للكورسات دي. تمام. فاحنا برضو نفس الكلام ممكن نعمله هنا، نخلي لكل كورس عندنا يونيك ايدنتيفاير. فهنقوله طبعا هو البيزنس اونر نفسه عطانا ان الكورسز هيبقى لها اي دي، فهنستخدمه بشكل مباشر. طب برضو بصوا حط تحتيه خط. ده اليونيك ايدنتيفاير بتاع الكورسز. الكلاسز، هل الجريد تنفع؟ لا، ممكن يبقى فيه 10 فصول لسنة رابعة. الفلور تنفع اللي هو الدور اللي موجود فيه؟ لا طبعا، ممكن يبقى فيه 5 6 فصول في الدور. طب النمبر ينفع يبقى هو ده اليونيك ايدنتيفاير. ركزوا بقى في حتة التيتشرز كده. التيتشرز احنا هل هنحتاج نعمل لهم يونيك ايدنتيفاير زي الرقم اللي المدرسة عطياه للفصل او للكورس او للطالب؟ لا. التيتشر عندهم ايه؟ هم ناس بالغة عندهم بطايق، وعندهم حاجة اسمها الناشونال اي دي اللي هو رقم البطاقة، الرقم القومي. فمش محتاجين نعمل لهم رقم من عندنا. فهنلاقي ايه؟ عندهم ناشونال اي دي اوتوماتيك، هو ما بيتكررش على مستوى الدولة، فهنستخدمه كيونيك ايدنتيفاير. فانت دايما قبل ما تعمل حاجة من عندك شوف لو هو لوحده فيه يونيك ايدنتيفاير. تمام. فاحنا كده حددنا الاربعه انتيتيز. ركزوا بقى في اخر واحده دي قوي. البيرنتس دي احنا ما عندناش ليها غير فيرست ولاست نيم. هل نعمل لهم رقم تسلسلي؟ مش هنستفاد بحاجه. دول بيرنتس متخزنين بشكل عشوائي ومش عارفين مين ابو مين. فوجود بيرنت عندي في المدرسه بيعتمد اعتماد اساسي على ايه؟ على وجود طالب.
فلما يبقى عندي حاجة زي كده، اللي هي مثلا لو انا شلت كده الطلبة دي خالص، شلتها من هنا، المفروض نشيل معاهم البيرنتس، لان انا بالعكس انا لازم يكون عندي طالب، يمكن الطالب ممكن ما يبقالوش اب وام، تمام، بس يكون متخزن، انما ما ينفعش اخزن بيرنتس من غير ما يبقى عندي طالب. فالانتيتي اللي بتعتمد بشكل اساسي في وجودها على انتيتي تانية، دي بيبقى اسمها ويك انتيتي، لانها ملهاش يونيك ايدنتيفاير، هي بتعتمد بشكل اساسي على ايه؟ على الستودنتس. تمام. فدي لو جينا يمين كده بصوا، هختار ويك انتيتي، بصوا شكلها هيتغير ازاي، مش هتبقى متخزنه بعد كده كانتيتي عاديه، هتبقى متخزنه كده اتنين سكويرز او مستطيل، في اتنين مستطيلين فوق بعض، شكلها بيكون مستطيلين كده فوق بعض. بصوا هنا دي الانتيتي العاديه، دي الويك انتيتي. تمام. دي اي انتيتي تعتمد في وجودها على وجود انتيتي تانية، هي لوحدها مش يونيك. تمام. ده كده كانت الخطوة الثالثة، وهنبتدي بقى نخش في الخطوة الرابعة، وهي ايه؟ ان انا احدد الريليشن شيبس ما بين الانتيتيز وبعضها. تمام. يلا بينا. كده احنا وصلنا لاخر ستيب عندنا، اللي هي what are the relationships between them، او between الانتيتيز وبعضها. عشان نفهم الجزء ده كويس احنا محتاجين نرجع لجزء كده في النظري، انا ما حبيتش اقوله في اول الفيديو عشان مش هيتفهم الا لما ناخد مثال بعديه على طول. فعشان نعمل identification identify الريليشن شيبس الموجودة عندنا، عايزين نعرف ثلاث حاجات او نرد على ثلاث اسئلة. اول سؤال فيهم هو الديجري، تاني سؤال الكارديناليتي، اخر سؤال اللي هو البارتيسيبيشن. تمام. تعالوا نشوف كل سؤال منهم بيتكلم عن ايه. اول سؤال اللي هو الديجري بتعبر عن درجة العلاقة، اللي هي يعني ايه الدرجة؟ how many entities are in this relationship، هل هما entity واحدة unary ولا binary two entities ولا trinary اللي هي ايه تلاتة entities. ازاي الكلام ده؟ entity واحدة يعني زي مثلا ان يبقى في موظف بيدير موظفين تانيين، فده مثلا teacher من اللي عندنا بيمانج ايه؟ باقي التيتشرز، اللي هو رئيس قسم مثلا الانفورميشن سيستم مثلا، ده كده يونري. باينري الستودنت والكورسز، الستودنت متصل بالكورسز، بيستدي كورسز. تمام. الترنري اللي هي زي ايه؟ مثلا الستودنت بيروح بيركب الباص الفلاني في الميعاد الفلاني، فكده جدول الستودنتس ارتبط مع جدول الباصز، ارتبطوا مع جدول التايم، كده تلاتة انتيتيز. فهمنا يعني ايه ديجري؟ ديجري يعني في كام انتيتي داخله في الريليشن شيب. تاني حاجة عندنا وهي الكارديناليتي. الكارديناليتي دايما بترد على سؤال، هو أنا إيه أكتر عدد من الانستنسز أو الروز هيشترك في العلاقة دي؟ هل هو بيبقى واحد على أقصى حاجة، يعني عنده واحد، ولا ينفع يبقى أكتر؟ تمام. يعني زي إيه؟ هل ينفع طالب يبقى مشترك مع في فصل أو أكتر، ولا هو فصل واحد؟ فصل واحد بالنسبة للطالب، هو فصل واحد. طب بالنسبة بقى للفصل، الفصل نفسه مش المفروض يبقى فيه طالب او اكتر؟ ده على الاغلب هيبقى فيه طالب، يعني طلبة كتير. تمام. فالكارديناليتي بتعبر عن ايه اقصى رقم نوصل له. مثال تاني، المدرس او التيتشر، هل التيتشر هيدرس لفصل واحد ولا لاكتر من فصل؟ طبعا اكتر من فصل. تمام. واحد او اكتر يعني. كذلك ايه بالنسبة للفصل والمدرس، هل الفصل الواحد هيدرس له مدرس واحد؟ لا طبعا، بيبقى اكتر من مدرس. تمام. ده بالنسبة للكارديناليتي. الكارديناليتي بترد هو ايه اقصى رقم نقدر نوصله، ايه اقصى رقم نقدر نوصله. البارتيسيبيشن بقى ده عكس الكارديناليتي. يعني ايه عكس الكارديناليتي؟ يعني ايه اقل رقم ما اقدرش انزل عنه؟ يعني مثلا هل ينفع يبقى فيه فصل فاضي؟ اه ممكن، لو فصل حصل فيه حاجة وقفلناه، او فصل مفيش لسه طلبة جت فيه، ممكن يبقى فيه فصل فاضي. تمام. انما هل ينفع يبقى فيه طالب متسجل عندي ومش قاعد في الفصل؟ مستحيل. فأقل رقم بالنسبة للطلبة لازم يكون قاعد في فصل واحد على الأقل. تمام. هل ينفع مثلا المدرس برضه ما يديش كورسز خالص؟ ممكن، لو واحد مثلا مش لاقيين
مش لاقيين مثلا فصل او حاجة ياخد المادة بتاعته. وممكن يكون في شروط من شروط المدرسة ان هو ما ينفعش يقعد عندي حد الا لما يكون بيشتغل، فهيقول له لا هنضطر نستغنى عنك، والبيزنس رول بتاعتنا ما ينفعش حد يقعد فاضي. تمام. فهي بتتوقف على البيزنس رولز. البيزنس رولز بتاعتي بتقول لي ايه. فاحنا حتى مثلا هنلاقي الردود ايه، ان الكارديناليتي بترد 1 اور مور، انما البارتيسيبيشن بترد على السؤال اللي هو one at least or not at all. تمام. ده بالنسبة للايه، للثلاث أسئلة اللي احنا لازم نجاوب عليهم. تعالوا بقى نشوفوا ازاي هنرد عليهم في الجزء العملي. تمام يا شباب، احنا كده وصلنا لآخر جزء، واللي هو هنمثل فيه العلاقات ما بين الانتيتيز وبعضها. عشان نعمل تمثيل جيد قلنا ان احنا محتاجين degree participation وcardinality. عشان نلاقي الثلاث حاجات دول محتاجين نرجع للمكان اللي احنا جبنا منه الانتيتي والاتريبيوتس بتاعتها. تمام، اللي هو ايه، البيزنس رولز. طيب، يعني نرجع للكيس بتاعتنا اللي هي كانت متمثلة في bullet points. آخر حاجة كنا وقفنا عندها إن ال student have parents we need to save their first name and last name. دي كانت آخر حاجة في ال entities وال attributes. طيب بعد كده بقى ابتدى يتكلم عن العلاقات. طيب، قبل ما نعمل أي حاجة إحنا هنشتغل على 3 أجزاء. أول حاجة نطلع الديجري، تاني حاجة نطلع الكارديناليتي، تالت حاجة نطلع البارتيسيبيشن. فلحد ما نخلص من مرحلة مش هنتكلم في اللي بعدها خالص. فالأول هنبتدي نطلع الديجري بتاعت كل إيه، ريليشن شيب. تعالوا نقرا كده ونطلع واحدة واحدة. Each student must study in one class and classes should have one or more students. ازاي بقى نطلع من الكلام ده الديجري؟ هبتدي ادور هو جاب سيرة كام entity من اللي عندي. تعال، اول حاجة قال لي each student، بعد كده اتكلم عن الكلاس، بعديها جاب سيرة الكلاس تاني، بعديها جاب سيرة الستودنتس تاني. كده اتكلم عن ايه، two entities. two entities بيفكرونا بايه، binary relationship. تعالوا نروح بقى نمثلها عملي، تعالوا يلا بينا. الباينري ريليشن شيب هنمثلها ازاي؟ طيب احنا قلنا ان الانتيتي بتتمثل بس ايه، بمستطيل، والاتريبيوتس بتتمثل بشكل بيضاوي. افتكروا بقى الريليشن شيب هتمثل بايه، بشكل معين كده. تمام. طيب، ونبتدي نوصل الريليشن شيب دي بالستودنتس وبالكلاسز. كده بقت باينري ريليشن شيب، بس ناقصها حاجه. اسمها ايه الريليشن شيب دي، هم علاقتهم ببعض ايه، الستودنت بيعمل ايه في الكلاس. تعالوا نرجع نشوف. each student must study in بيدرس في الكلاس ده. هي دي العلاقة، بندور على فعل في الجملة. تمام. study in. تمام، هي دي العلاقة. كده احنا عملنا تمثيل للعلاقة الباينري او الثنائية ما بين الستودنتس والكلاسز. هو ده التمثيل بتاع الديجري. تعالوا نمثل واحدة تانية. بيقول في السطر اللي بعده courses may be studied by one or more classes. classes should study one or more courses. ما جابش سيرة حد غير الكورسز والكلاسز. تمام. نبقى نروح هناك نعمل علاقة باينري برضو ما بين الكورسز والكلاسز، اهو اهو. تمام. اسمها ايه بقى العلاقة، may be studied by. كده لو كتبناها هتبقى يعني مشابهة لكلمة study in، فأنا هختار لها لفظ أحسن من عندي، يعني هخليها learn، إن الكلاسز يتعلموا الكورسز دي. تمام. ممكن تكتبوها بأي اسم يعجبكم، المهم إنها تبقى معبرة. فإيه، هنا هخليها learn، يبقى الكلاسز بيليرن بإيه، بيتعلموا الإيه، الكورسز دي. تمام. ادي تمثيل لعلاقة باينري تانية. بعد كده العلاقة اللي بعدها teachers should teach one or more courses and courses may taught by one or more teachers. نفس الكلام، باينري. نرجع ونمثلها اهو، ادي relationship. نوصل هنا ونوصل هنا، واحنا لسه فاكرين، ما افتكرش حد نسى ان ايه، teachers هيتيتشوا.
بكل بساطة. teach teachers هيتيتش الكورس ده، مثلنا علاقة باينري تانية. اللي بعده student may have one or more parent. طيب فين بقية الجملة بقى اللي هو يعكسها؟ هنعرفه بعدين ليه. تمام. هنعرفه ليه ما جابش سيرة البيرنت، بالعكس ده ليه علاقة بإيه؟ بالويك انتيتي، هنتكلم عنها كمان شوية. بس دي علاقة برضو باينري، ما جابش سيرة أي انتيتي غير الستودنتس والبيرنتس. هنمثلها إيه؟ ريليشن شيب. هو قال ريليشن شيب اسمها إيه هنا؟ have. يعني المفروض has على فكرة، بس يلا مش مهم. يعني خليها هنا إيه؟ أيا كان has مثلا. تمام. connect هنا. بس كده. كده احنا مثلنا الديجريز بتاعت الريليشن شيبس اللي عندي في الداتابيس كلها، الاي ار دي كلها كده اتمثلت. ندخل على اللي بعده بقى، اللي هو ايه؟ الكارديناليتي. الكارديناليتي دايما قلنا بندور على ايه؟ اقصى حاجه يقدر الانتيتي دي تقدر ترتبط بيها مع الانتيتي التانية. تمام. فهندور كده في الكلام ده ايه هي اقصى عدد يقدر يشارك بيه انتيتي في الريليشن شيب دي. دي بقى هنلاقيها ازاي الكارديناليتي؟ من خلال ان احنا نقرا ونطلع كلمات زي one or more. تمام. يبقى اقل حاجه او اقصى حاجه يقدر يوصل لها ايه؟ واحد او اكتر. لو قال one وسكت يبقى ايه؟ اقصى حاجه يقدر يوصل لها one. زي ايه مثلا؟ each student must study in one class. قال more؟ ما قالش. يبقى كده ايه؟ هو اخره ان هو يستدي في one class بس كده. تمام. classes should have one or more student or more، هي دي بقى. تمام. يبقى بالطبيعي طبعا، من الطبيعي ان الستودنت تمام يستدي ان ايه؟ ان كلاس واحد. اقصى حاجه ممكن يدرس فيها الستودنت هو كلاس واحد. فتعالوا نشوفه بقى نمثل الكلام ده ازاي. الكارديناليتي في الاي ار دي بلس بتبقى موجوده ايه؟ على اليمين هنا كده. فاقصى حاجه بالنسبه للستودنت، بصوا الاسم بتاع الستودنت اهو. تمام. ستودنتس. تمام. اقصى حاجه يقدروا يدرسوا فيها بالنسبه للكلاسز هي كلاس واحد. طب تفتكروا عشان اقول الكلام ده على الاي ار دي هحتاج اعمل ايه؟ احط شرطه بس جنب ايه؟ جنب الكلاسز معناها واحد. واحد. كارديناليتي بتمثل ايه؟ لما يبقى اقصى حاجه انا اقدر اوصل لها هي واحد، بروح حاطط واحد. طيب العكس بقى، الكلاسز تمام بالنسبه للستودنتس هيبقى فيها اكتر من ستودنت. يبقى ايه بالنسبه للكلاسز؟ ميني، اكتر. هتلاقوها ايه؟ عامله زي الشوكه كده، كانها ايه؟ كانها واحد متصل باكتر من واحد من الجدول التاني. خدتوا بالكم؟ فايه؟ ميني زي الشوكه متصل باكتر من واحد. كده مثلنا الكارديناليتي في العلاقه دي. اللي بعدها الليرن. courses may be studied by one or more classes and classes should study one or more courses. طيب يبقى احنا كده ايه العلاقة دي؟ بالنسبة للكلاسز تمام ممكن تدرس كورس او اكتر. فكده بالنسبة للكلاسز اهي العلاقة دي. بالنسبة للكلاسز ميني ممكن ادرس اكتر من كورس، وبالنسبة للكورسز ممكن تدرس من اكتر من كلاس. خدتوا بالكم؟ الاتنين ايه؟ بقوا ميني. فالعلاقة دي بقت ميني تو ميني. اللي في قبليها كانت وان تو ميني. تمام. وان لما الاقي ناحية سواء دي او دي بقت فيها وان والتانية فيها المنظر ده يبقى وان ايه؟ وان تو ميني. طيب تعالوا اللي بعدها courses و teachers. تمام. الكورسز و teachers should teach one or more courses and courses may taught by one or more teachers. برضو طالما قال more دي او آه، اكتر يعني من واحد يبقى ايه؟ one or more يبقى العلاقة ميني. دي الناحيتين طلعوا كده ايه؟ ميني تو ميني برضو. فكده اهي بالنسبة للكورسز ممكن مثلا تعالوا هنا او teachers ممكن يدرس اكتر من كورس، والكورسز ممكن يدرسها اكتر من مدرس. الاتنين ميني تو ميني. تمام. تعالوا بقى البيرنتس والستودنتس. teachers may لا لسه هنا اهو. students may have one or more parents. طب ليه بقى ما عكستهاش؟ ليه ما كملش بعد الكلام ده وقال ان البيرنتس لازم يكون عندهم students؟
لان احنا عارفين بالتبعية ان دي ويك انتيتي، فكده كده اصلا البيرنتس مش هيبقوا موجودين الا لما يبقى عندهم ابن على الاقل. تمام، ابن على الاقل. فيبقى تعالوا كده نفكر فيها مع بعض. students ممكن يبقى عندهم ايه؟ اب او اكتر. فكده بالنسبة للستودنتس ميني، ممكن يبقى عندهم اكتر من اللي هي اب وام. طيب طالما اكبر من واحد يبقى ميني. بيرنتس بقى، بيرنتس لازم يبقى عندهم. تمام. وايه، وممكن يبقى عندهم ابن واحد او اكتر. فهنا هتبقى ايه؟ ميني. ميني. تمام. فهنا ميني تو ايه؟ تو ميني برضه. طيب كده احنا مثلنا الايه؟ الكارديناليتي. الكارديناليتي اللي هي بنقول بتجيب لي اقصى عدد ممكن يرتبط بيه انتيتي من الناحية التانية. طيب دور بقى على الايه؟ على البارتيسيبيشن اللي هي الالزامية. each student must، دور على الكلمات اللي زي must study in one class. يعني لازم يدرس في ايه؟ في كلاس واحد يعني على الاقل. تمام. فاقل حاجه انا لازم ممكن اوصل لها في حته ان الستودنت يبقى قاعد عندي في المدرسه، لازم يبقى على الاقل بيدرس في كلاس واحد. هو اصلا كده كده ايه، يعني مش هيجي عندي المدرسه ومش هيقعد في ايه؟ في كلاس. فهو كده كده لازم يقعد في كلاس. فحته بقى ان هي لازم دي، كلمه لازم تبقى ايه؟ مانداتوري. يعني لازم، كلمه مانداتوري زي ماست بالظبط كده. فهنا دي بقى ايه؟ هي دي البارتيسيبيشن. لازم بالنسبه للستودنتس لازم يقعد في فصل. برضو مانداتوري بتتحط ايه؟ بواحد برضو. تبقى واحد واحد يعني ايه؟ اكتر حاجة اقدر اوصل لها واحد، واقل حاجة اقدر اوصل لها واحد. تمام. تمام. دي بالنسبة لايه؟ للستودنتس. طب تعال نشوف بقى classes. classes should have one or more students. ما هو انا مش هبقى فاتح كلاس وسايبه كده. تمام. فهنا هيقول ايه؟ بالنسبة للكلاسز mandatory برضه. بصوا الشكل بقى عامل ازاي؟ حط واحد برضه هنا. يعني اقل حاجة لازم يبقى عندك فيها ايه؟ طلاب. ما ينفعش تتساب، لازم يبقى في طالب معاك على الأقل. تمام. تعالوا بقى نشوفوا العلاقة ما بين الكلاسز والكورسز. الكلاسز والكورسز. كورسز مي ممكن، ممكن يبقى في مثلا كورس عندي انا لسه ما جبتلوش تيتشر او حاجة، فلسه ما ربطتوش بتيتشر معين يدرسه، ما حطه كخطة مستقبلية، او التيتشر بتاعه ماشي مثلا وانا مستني حد جديد يجي يدرسه. may be studied by one or more classes and classes should study one or more ايه كورسز. فهنا بالنسبة للكورسز مي، بالنسبة بقى للكلاسز شود. تعالوا بقى نفسر الكلام ده على الاي ار دي. الكلاسز لازم تدرس ايه؟ على الاقل لازم تدرس كورس او اكتر. فبالنسبة للكلاس مش هنقعد واحنا الطلبة هتيجي وما تدرس اي كورس، لا لازم. فبالنسبة للكلاس هنا ايه؟ مانداتوري. لا معلش ده كده ايه؟ ده الكورسز. بالنسبة للكلاس ايه؟ مانداتوري. تمام. فحط واحد عند ايه؟ عند الكورسز. خلاص لازم يدرس يرتبط بايه؟ كورس. حتى ايه؟ خدها كده دايما ان هنا الناحيه دي بنحطوا الالزامات بتاعتها من على الناحيه التانية، ان انا برتبط بالجدول التاني. تمام. كورسز بقى ممكن يتعلمها كلاس او ما يتعلمهاش حد خالص. فهنا ايه؟ اوبشنال. بصوا بقى الاوبشنال بتمثل ازاي. اوبشنال بالنسبه للكورسز هنحط عندها اوبشنال، تبقى شكل ايه؟ دائري كده او زيرو، اللي هو ممكن عادي ما حدش ياخدها. يعني زيرو ممكن ترتبط بزيرو. تمام. فده بالنسبة ايه؟ للكورسز ممكن محدش ياخدها خالص فبتتمثل بزيرو. تمام. بعد كده كورسز والتيتشرز. تعالوا نشوف. مهم. teachers should teach one or more. should قبل ما نكمل اي حاجة should. في should يبقى ايه بالنسبة للتيتشرز؟ الموضوع لازم، انت مش هتيجي عندي وما تدرسش حاجة. طيب courses may be taught by one or more teachers. كورس ممكن ما الاقيش حد لسه يدرسه فايه؟ may be taught. تمام. ممكن. كلمة may يعني ممكن. طيب يبقى كده بالنسبة للتيتشرز فأنا لازم أدرس كورس. يبقى التيتشرز أهي، تيتشرز mandatory، حط شرطة هنا. إنما الكورسز بالنسبة للتيتشرز إيه؟ optional. ممكن يجي وممكن يلاقوا مدرس يرتبطوا بيه وممكن لأ. تمام. كده فاضل علاقة البيرنتس مع إيه؟ مع الستودنتس. تمام. البيرنتس والستودنتس.
students may have one or more parents. طيب تعالوا كده نشوف ليه بقى ما كملش وقال لي ان البيرنتس مي وكده. لا، لان هي كده كده مفيش اوبشن. هو اصلا الانتيتي دي ويك انتيتي، فهي لازم يبقى طالما البيرنت بياناته اتسجلت عندنا يبقى هو لازم يكون عنده ايه، طالب عندنا. فكده ايه، الستودنت مي ممكن يبقى يتيم، ممكن يبقى حد تاني متولي امره غير ابوه وامه. فايه، فالستودنت مي هاف ايه، بالنسبه للستودنت مي، الستودنت مي اوبشنال، ممكن يكون عنده اب وام. وبالنسبه للبيرنتس فايه، فمانداتوري لازم يكون عندهم ابن عشان نسجل بياناتهم عندنا. فايه بالنسبه للبيرنتس مانداتوري. تعالوا كده اوريكم اخر حاجه، وهي ايه، يعني اليونري. دي هنعمل فيها كل حاجه ورا بعض كده. ودي عايزه شويه تركيز، اللي هي اليونري ريليشن شيب. يونري هجيبها منين دي؟ تعالوا نعملوا علاقه كده من دماغنا. فلنفترض ان ايه، التيتشرز دول في منهم شويه بيتعينوا مانجرز. تمام، ده مكتوب افتكر في اخر سطر، ايوه اهي. teachers may be managed. تمام، teachers may be managed by one manager. تمام، and teachers may manage one or more teachers. manager دول قصده على teachers برضه، يعني دي مش entity تانية، هو قصده هنا كان قصده على teachers يعني. تمام، فهنا teachers شوية منهم ممكن يبقوا managers. تمام، ويمانجوا التيتشرز التانيين. طيب تعالوا كده ناخد اول حاجه الانتيتي هنا ايه. هو ما اتكلمش على اي انتيتي غير ايه، التيتشر نفسه. فكده دي يونري، ما جابش سيره حد غير ايه، التيتشر برضه نفسه. فكده هنحطه الريليشن شيب هنا كده بس، ونوصلها مره تيتشر ومره برضه تانية بالتيتشر. بصوا بقت عامله ازاي، بقت يونري. دي اسمها يونري، يونري يعني احاديه. تمام، ودي ممكن تلاقوها كتير في البيزنس يعني. طيب هناخده ناحيه، تبقى دي ناحيه بتاعه المانجر وناحيه ايه، ناحيه بتاعه التيتشرز. طيب ركزوا فيها شويه عشان دي صعبه، يعني انا عارف ان ايه ممكن الناس ياما ما تستوعبهاش من اول مره، بس ابقوا عيدوا الجزء ده من الفيديو. تمام، فهل لازم كل التيتشرز يبقوا مديرين؟ لا. هو بيقول لك ايه الاول، خلينا نشوف التيتشر اللي هو العادي. يقول لك may be managed، يعني ممكن حد يبقى مديره by one manager. تمام، ما قالش one or more. طب يبقى كده ايه، may اول حاجه دي ايه participation، تاني حاجه by one، ما قالش or more. طيب يبقى اول حاجه نمثلها بكارديناليتي. كارديناليتي اللي هي اقصى حاجه ممكن يوصل لها انه يبقى عنده مدير واحد. فهنيجي كده على الناحيه مثلا اليمين دي، هنقول ان هي ايه بتاعت التيتشرز اللي ايه، اللي هم العاديين. هنقول هنا ايه الناحيه دي، التيتشر العادي ممكن يبقى عنده ايه، ممكن يبقى عنده اقصى حاجه one manager. تمام، اما بالنسبه للمانجر هيمانج اكتر من ايه، اكتر من تيتشر. هنا بالنسبه للمانجر هيمانج اكتر من تيتشر. تمام، يعني ممكن يبقى تحته واحد او اكتر. طيب البارتيسيبيشن بقى، بارتيسيبيشن التيتشر اللي هو العادي ممكن يبقى عنده مدير وممكن لا، لان هو ممكن يكون هو شخصيا مدير. فايه، التيتشر العادي ممكن يبقى عنده مدير. فايه، اوبشنال. طيب هل لازم كل التيتشرز يبقوا مديرين لحد؟ لا مش لازم، يبقى برضو ايه، مش كل التيتشرز مديرين، يبقى مي برضو. تمام، فدي هنا بقى اول علاقة عندنا ان هي تبقى ايه، مي ومي، يعني ممكن وممكن. كده كده يبقى احنا عملنا تمثيل لكل العلاقات اللي عندنا. تمام، ويبقى خلصنا الاي ار دي بتاعنا. حطينا الانتيتيز وحطينا الاتريبيوتس بتاعتها، حطينا اليونيك ايدنتيفاير لكل انتيتي، وعرفنا الويك انتيتيز برضو اللي ملهاش يونيك ايدنتيفايرز. وكمان اتكلمنا عن، حطينا كمان الريليشن شيبس ما بين الانتيتيز وبعضها. يبقى كده الاي ار دي بتاعنا اكتمل. ده الشكل النهائي بتاعه كده كله على بعض. استنى اوريه لكم كله اهو، كده الشكل النهائي. تمام، كده انتوا يعني لو مشيتوا معايا لحد الاخر يعتبر عملتم اي ار دي من الصفر. ف هنيئا لكم وحابب ان انا اسمع اسئلتكم لو في اي حد وقفت معاه حاجه، لان الموضوع شويه ساعات بيبقى تريكي وما فيش حد ممكن يقدر يستوعبه ساعات من اول مره.
فمحتاج شوية تركيز، وممكن تعيدوا شوية أجزاء من الفيديو. آه، فهستنى أسئلتكم والكومنتات بتاعتكم، سواء كنت على اليوتيوب أو حتى عندي على قناة التليجرام. اتواصل معايا بشكل مباشر، بجاوب هناك على طول. وربنا يوفقكم جميعا، وهشوفكم الأسبوع الجاي في المابينج بتاع ال ERD to tables بقى. السلام عليكم.